السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد ومع شابيتر اخرى جديدة اللي هي شابيتر 3 اللي كتدوي لنا على موديل كوانتيك دو لاتوم. في هاد لا فيديو غادي نشرحوا مزيان شنو كيعني هاد الموديل بلي ديتاي. دونك سبق لينا شفنا في شابيتر 2 موديل دو بور، اخر موديل قرينا عليه اللي هو موديل دو بور. درسنا بكل تفاصيله كاع داكشي اللي كيهمكم في الكور دوينا عليهم في شابيتر السابقه. دونك موديل دو بور كان كيدوي لينا على واحد الموديل اللي كيدرس لينا بالنسبه للذرات اللي عندهم واحد الالكترون، ان سول الكترون. درس لينا على اللي عندها ان سول الكترون بحال الهيدروجين، هيدروجين او بيان عندنا حتى ايون هيدروجينويد، هيدروجينويد. دونك هاد لا بارتي كتهضر لينا على الذرات اللي عندها ان سول الكترون، لكن بالنسبه للذرات اللي عندهم بزاف ديال الالكترونات ما يمكنش نطبقوا عليهم دوك لي ريلاسيون اللي قلنا سابقا بحال لو غايون، لينيرجي، لا فيتيس. دوك ثلاثه العلاقات ما يمكنش نطبقوهم على شي ذره عندها بليزيور اللي عندها بليزيور الكترون اللي كنسموها بولياتوميك. دونك في هذه الحاله الذرات اللي عندها واحد الكترون كنقدروا ندرسوا فيهم داك العلاقات ديال لا فيتيس، لينيرجي، لو غايون دو لوربيت. داكوغ، مي في هاد العلاقات كنطبقوهم على اللي عنده ان سول الكترون بحال الهيدروجين اولا ايو هيدروجينويد. لكن باش نطبقوهم على الذرات اللي عندهم بزاف ديال الالكترونات اللي كنسموهم بولياتوميك ما يمكنش نستعملوهم، لانهم هذا كيدرسوا لنا فقط الا عندك واحد الالكترون، لكن اللي عندهم بزاف ديال الالكترونات ما يمكنش نطبقوا دوك العلاقات. هذا هو النقص ديال دوبور، هذا هو النقص والاشكال اللي كاين هنا. دونك جات واحد الميكانيك اخر، واحد الموديل اخر اللي غيجوا لينا واحد العلماء، مجموعه من العلماء غيدرسوا لينا واحد الموديل اللي هو جديد اللي غيزيد يتطور من بعد هذا الموديل ديال الكلاسيك. غيزيدوا يطوروه باش يدرسوا لنا دوك الذرات اللي عندهم بزاف ديال الالكترونات. دونك بالنسبه لواحد الالكترون عرفنا العلاقه ديالو، لكن اللي عندهم بزاف ديال الالكترونات بحال الكربون، ليثيوم الى اخره اكسيتيرا ما نقدروش نستعملوا دوك العلاقات نحسبوا كيفاش السرعه والانرجي ديال هذاك الالكترونات اللي عندهم، ما يمكنش نستعملوهم في هاد بولياتوميك. دونك غادي يجيبوا واحد بوستيلا اللي غادي يدرسوا لينا بالنسبه لهاد بولياتوميك. دونك في هاد الحاله ركزوا معايا مزيان وتبعوا الكور من ا زد باش تفهموا اكثر. دونك بالنسبه للموديل كوانتيك هو اللي غادي يدرس لينا هاد الحاله هذه. دونك اول حاجه غادي ندرسوا دياليتي اوند كوربيسكول. لي دياليتي زعما غادي ندرسوا الطبيعه الموجيه، وجسيميه. دونك تيوري دو بروجلي، واحد العالم سميتو بروجلي غادي يقترح علينا واحد البوستيلا. دونك كاينين بزاف ديال العلماء حطوا لنا دي بوستيلا، لكن واحد كيجي من بعد واحد كيجي من بعد واحد كيزيد يطور. دونك اخر واحد جمع داكشي كامل وطورو هو هذا العالم هذا اللي هو بروجلي. دونك بوستيلا toute particule de matière de masse m en mouvement avec une vitesse v était associée une onde dans la longueur et reliée à la quantité de mouvement P est égale à M fois V. Donc في هذه الحالة غادي يدرسوا لنا ماذا؟ دونك هنا أي جسيم، نشرحوا هذا الشيء اللي قلنا. أي جسم عنده
اي جسم مادي الا وعنده واحد لا ماس ام في كيكون في حركه، الا كان في حركه راه غادي تكون عنده طبيعه الحال واحد لا فيتيس. هذا الطبيعه، هذا الجسم المادي الا وعنده واحد الطبيعه موجيه. اللي كان اي جسم عادي يعني اسبي. هنا في هذه الحاله غادي ندرسوا اسبي aspect corpusculaire. دونك هاد الجسم كندرسوا ليه corpusculaire يعني جسيمي، يعني هاد اسبي كوربيسكولير كدرس لنا الاجسام العاديه بحال مثلا الكره، بحال مثلا هاد الماركور اكسيتيرا. دونك العلاقه اللي كتطبقوا عليها هاد الاجسام العاديه اللي هي بي معروفه ام فوا لا فيتيس. داكوغ. دونك كاينه واحد لاسبي اخرى اللي هي اسبي ديال اونديلاتوار. اللي هي طبيعه موجيه. اكزامبل فوتون. الفوتون اللي عنده طبيعه موجيه، الالكترون هادو جسيم اجسام اللي هي صغيره بزاف اللي هي مجهريه. دونك في هذه الحاله كندرسوا انطلاقا من انرجي اتيغال h فوا لا فيتيس. دونك هنا من غادي نجبدو حنا لو بوا. دونك p est égal à h sur lambda. داكوغ. دونك كيفاش؟ بما ان الاجسام العاديه كندرسوا لهم هاد لو بوا ديالهم، والاجسام المجهريه كندرسوا لهم هادو، غادي نشدوهم غادي نجمعوهم، غادي نعوضوا هادي بي كتساوي ان فوا في، غادي نعوضوا هاد بي فهادي، غادي نعوضوها هنا. داكوغ. غادي تولي لينا ام فوا في ايت ايغال h sur lambda. داكوغ. دونك هنا فين غادي نجبدو لامدا اللي هي طول الموجه. لامدا est égal à h fois m fois v sur m. دونك في هاد الحاله هادي هي اللي خاصكم تعقلوا عليها. داكوغ. هادي خاصكم تعقلوا عليها مزيان. دونك هادي لاندا اللي هي لا لونغ دوند اللي كتساوي h sur m fois v افيك هاد h اللي هي كونستانت دو بلانك، m لا m هي لا ماس بيان سور، et v هي لا فيتيس. بيان داكوغ. لاندا كتكون بالمتر بطبيعه الحال. دونك في هذه الحاله شنو دار لينا العالم بروشلي؟ هو جمع لينا ما بين الطبيعه الموجيه والطبيعه الجسيميه للماده. شنو دار؟ جمع لينا ما بين الطبيعه اللي هي كوربوسكولير اللي هي جسيميه مع الطبيعه اونديلاتوار اللي هي موجيه. دونك اش بغى يقول لنا زعما هذا بروجلي؟ هذا العالم بروجلي بغى يقول لنا انه واش الى صفه واحد الجسم، واحد الكره مثلا اولا هاد الماركر، واش الى صيفطو واش بحال الى صيفط واحد الفوتون اولا الالكترون، واش الحركه ديال هاد الستيلو مثلا واش الى صيفطو واش الحركه ديالو غتكون بحال الحركه ديال واحد الفوتون ولا شي حاجه صغيره. هادشي اللي بغى يقول لنا، هادشي جمعوا لينا وقال لنا انه راه بحال وغادي نشوفوا من خلال واحد ليكزامبل ان واش فعلا الحركه اللي كيمر بها الاجسام العاديه بحال الحركه اللي كيدوز بها الالكترون اولا الفوتون، يعني اجسام اللي هي مجهريه اللي ما كتبانش بالعين المجرده. دونك on déduit la relation associant onde et masse de la particule. دونك اللي غادي تحفظوا لا فهاد لا بارتي كامله هي هاد لا ريلاسيون. خاصكم تراجعوها وديروها في دماغكم. خاصكم تحفظوا هاد العلاقه هذه اللي هي لامدا est égal h la constante de Planck sur 1 fois v. هذه اللي خاصكم تعقلوا عليها. داكوغ. دونك غادي نمشيو لواحد ليكزامبل باش نشوفوا
واش هاد الشيء سي فغي، يعني واش نيت كاين داكشي اللي غادي واحد كيمشيو بحال بحال اولا مختلفين. دونك هنا ليكزامبل غايقول لك في calculer la longueur d'onde d'une balle. هادشي غادي نطبقوه على واحد الكرة d'une balle de 200 غرام، كتوزن واحد 200 غرام. اذا الكترون غادي نشوفو حتى الالكترون، اذا الكترون اللي الوزن ديالو تا هو 10 أس ناقص 27 غرام على فيتاس بسرعة على فيتاس دو 30 متر في سكوند موان 1. داكوغ. في هذه الحالة غادي نستعملوا طبيعة الحال لا فورميل الجديدة ديالنا اللي دوينا عليهم، اللي قلت لكم خاصكم تحفظوها هي هذه. دونك دونك الجواب ديال هادشي لامدا اتيغال اش سور ان فوا في. دونك في هذه الحالة غادي نحسبوا بالنسبة لا بال بور شنو غادي تعطينا؟ لامدا اتيغال اش اللي هي معروفة 6.62 في 10 أس ناقص 34. داكوغ. سور هاد لا ماس اللي هي عطاوها لنا 200 غرام غادي نحولوها للكيلو غرام اللي هي 0.200 فاش لا فيتاس اللي هي 30 متر بار سكوند. دونك الا جينا نحسبوا لامدا غادي نلقاوها، نحسبوا ونشوفوا شنو غادي تساوي لينا. داكوغ. دونك هنا 6.62 في 10 أس ناقص 34 مقسومة على 0.200 مضروبة في 30. دونك عطاتنا 1.10 اولا 104. دونك فما كيهمش مضروبة في 10 أس ناقص 34 هادشي بالمتر. داكوغ. هنا بالنسبة بوغ لا بال. نمشيو دابا الالكترون. بوغ الكترون دونك لامدا كتساوي الاش اللي قلنا هي 6.62 في 10 أس ناقص 34 سور ام اللي هي عندنا الكتله ديال الالكترون 10 أس ناقص 27. الا ضربناها في 10 أس ناقص 3 باش نحولوها للكيلوغرام غادي تعطينا 10 أس ناقص 30 فاش في لا فيتاس اللي هي 30. الا جينا نحسبوا هذا الشيء شنو غادي يعطينا؟ دونك عندنا 6 نديرو كسر 6.62 فاش في 10 أس ناقص 34 سور ماذا؟ سور 10 أس ناقص 30 مضروبة في 30. دونك عطاتنا 2.20 في 10 أس ناقص 5. دونك عطاتنا 2.20 في 10 أس ناقص 5 متر. دونك في هذه الحالة شنو كنلاحظوا؟ انتبهوا معايا مزيان في هذه الحالة. دونك هنا بالنسبة لابال الجسم عادي لقينا الطول الموجة ديالها 1.10 في 10 أس ناقص 34. واش يمكن لينا حنا هذيك الكره اللي هزينا اللي عندها واحد 200 غرام تبارك الله، واش هذيك غادي تكون عندها واحد الموجه اللي هي طول الموجه غيكون عندها
1 في 10 أس ناقص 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 34 ما يمكنش. دونك هنا واحد هنا درت لينا واحد المسافه اللي هي صغيره لواحد الدرجه لا تصور. يعني في 10 أس ناقص 34 راه صغيره بزاف، مسافه صغيره اللي صغيره بزاف، ما يمكنش تطبق على واحد ليشيل اللي هو كبير اللي قد الكره. اما بالنسبه للالكترون فراه لقينا في الطبيعه طول الموجه انها 2.20 في 10 أس ناقص 5 متر، يعني ناقص 5، يعني راه يعني غتبان لينا ديك الطبيعه ميمكنش هذا. دونك هاد الحاله كتطبق فقط على الالكترون او الفوتون. اما بالنسبه للبال راه ما يمكنش تكون هاد القضيه ديال انها طول الموجه تساوي ليك 1.10 في 10 أس ناقص 34 اللي هي مسافه صغيره بزاف. دونك في هاد الحاله شنو غادي نستنتجوا من هذا التمرين اولا من هذا ليكزامبل؟ دونك هنا ملحوظه غادي نخرجوا بواحد كونكلوزيون على ملحوظه. هنا اليشيل ولا في الاجسام اليشيل ميكروسكوبيك اللي هي اتوميك. دونك اسبي كتطبقوا عليها واحد لاسبي اونديلاتوار. كي دومين اما بالنسبه هذه الحاله الاولى. الحاله الثانيه اليشيل ماكروسكوبيك l'aspect corpusculaire qui donne. دونك بمعنى ان بالنسبه ليشيل الاجسام المجهريه يعني ميكروسكوبيك مجهريه مثل الالكترون على الفوتون او لا الذريه. دونك اسبي يعني غادي نستعملوها فيها طبيعه موجيه اونديلاتوار. طبيعه موجيه هي اللي كتهيمن في هاد الاجسام المجهريه. اما بالنسبه لشيء ماكروسكوبيك يعني اللي نقدروا نشوفوها بالعين المجرده اللي هي الاجسام العاديه غادي تهيمن فيهم ماذا؟ غادي تهيمن فيهم الطبيعه الجسيميه. داكوغ. دونك هنا في هذه الحاله هنايا غنولوا نهضروا في هذه الحاله على الميكانيك كوانتيك. اما في هذه الحاله راه غادي نهضروا على الميكانيك كلاسيك. دونك الاجسام العاديه نطبقوا عليها الميكانيك كلاسيك. اما بالنسبه للميكروسكوبيك راه غادي نهضروا عليها على الميكانيك كوانتيك. دونك في هذه الحاله هذا الشيء اللي خاصكم تخرجوا به هو ان هاد جوج ملحوظات او لا جوج خلاصه لهاد لابارتي هذه. يعني الاجسام اللي هي اللي كنشوفوها بالعين المجرده راه كتكون عندها طبيعه جسيميه. اما اللي هي صغيره مثل الالكترون راه كتكون عندها طبيعه موجيه. دونك ندوزو لابارتي الثانيه من هذا الموديل او لا من هذا برينسيپ. دونك البرينسيپ الثاني اللي هو برينسيپ دانسيرتيتود دو هيزنبرغ. هذا البرينسيپ اول حاجه اللي بغيت نقول لكم بان هذا الفيديو خاص غير بالمعرفه، يعني ما تشد شي علاقه وتحفظها ولا شي حاجه. يعني دوك العلاقات اللي قلت لكم غير باش تفهموا وداكشي منين جاو. يعني البرينسيپ يعني بحال شي مبرهنات اللي كنقراو عليهم عادي، يعني ما تحفظهمش عن ظهر قلب ولا المهم غير تفهم دوك لي كونكلوزيون اللي غادي يخرجوا بهم، النتائج اللي غادي يخرجوا بهم خاصك تفهمهم. هادشي هو البرينسيپ ديال هادشي كامل، وهاد الهضره كامله انك تخرج بدوك النتائج تكون فاهمهم.
اما باش زعما نديرو شي تمرين اولا شي حاجه من هذا الشيء راه ما كيتحطش. داكور. دونك في هذا البرانسيپ هذا برانسيپ كيقول لنا ان سو برانسيپ ديت qu'il est impossible de déterminer simultanément et avec précision x et à la quantité de mouvement p d'une particule ondulatoire. كيفاش دابا هاد الهضره كامله كيقول لك بان هذا البرانسيپ انه مستحيل اننا نحددوا بدقه الموقع ديال الالكترون من ناحيه السرعه ديالو ومن ناحيه الوضعيه ديالو. دونك اول حاجه شنو هي لانسيرتيتود؟ هي هامش الخطا او مجال الخطا. مثلا انا كنقول لك انا بروف غنقول لك انت غادي تجيب في الامتحان يعني 10، يعني قلتها شي تلميذ يعني موين اللي عنده واحد اللي موالف كيجيب عندي 10 11، يعني تقدر تجيب 10، تقدر تجيب 11، تقدر تجيب 9، يعني محدد داك المجال، داك الهامش اللي عطيتك وهذاك المجال اللي عطيتك، يعني ما غاديش تفوت شي حاجه. يعني انا مولفك انك تجيب عندي ديك 10 9 كذا، يعني كنقول لك انا كنجيب 10. بحال هكا كنهضروا على الالكترون، يعني باش نحددوا هذاك الالكترون كنقول لك واش غيكون في لوغبيت الاول اولا الثاني اولا الثالث، واش في هذه البلاصه، واش حدا النواه اولا قريب من النواه ولا بعيد من النواه. هادشي هو اللي غيهمنا في هاد لابارتي هادي. دونك هيزنبرغ شنو قال لنا؟ ان ما يمكنش اننا نحددوا بدقه الوضعيه ديال هذاك الالكترون. دونك شنو قال لنا سابقا برانسيپ ديال دوبور؟ هو ان هذاك الالكترون راه كيكون في دي زوربيت سيركولير اكسيتيرا وداكشي هو هذاك ومقاد زوين. دونك هذيك لا رياليتي ما كاينش. داكوغ. داكشي جا في الواقع ما لقاوش ان داك الهضره ديال دوبور كاينه فعلا تجريبيا. دونك جا قال لنا هيزنبرغ ان مستحيل اننا نحددوا بهذيك الطريقه وديك الشيء اللي قال لنا دوبور، يعني داكشي عا تخربيق ما يمكنش نعتمدوا عليه. كاينين بعض لي نوسيون اللي غادي نعتمدوا عليهم، ولكن على الاغلب ان هذاك الالكترون باش ننجو ونحددوا ليه الوضعيه وهذا السرعه ديالو ما يمكنش. دونك ضروري من احتمالات اللي غيجي بهم هاد هيزنبرغ، غيجيب واحد الاحتمالات، مجموعه من الاحتمالات اللي غادي تخلينا اننا نتوقعوا داك الالكترون، حيت واحد الالكترون يقدر يمشي بسرعه الضوء، واحد الالكترون عكس الاخر يقدر يمشي بشويه. دونك كل الكترون الا عنده سرعه وعنده الوضعيه ديالو في اين بلاصه غادي يكون. مثلا نعطيك مثال اننا كاينين في الدار وواحد الدري صغير تجلى لينا. دونك كنقول انا مثلا ماما غادي نقول لك ان ولدي غيكون في البيت ديال اللي فيه اللعاب، يعني ان الاحتماليه ديال داك الدري يعني يقدر يكون في داك البيت اللي في هذاك لاصال ديال هذا بالضبط اللي فيه اللعاب، لانه اعتمادا على انه كيبغي اللعاب واللعب. فهمتوا؟ دونك هاد الشيء تطبيق نطبقوه على الالكترون. دونك داك الالكترون غادي نشدوه، غادي نشوفوا اش من اوربيت بالضبط، اش من بلاصه غيكون، واش قريب ولا بعيد من النواه، واش غيكون الفوق او لتحت، يعني جميع الوضعيات وجميع الاحتمالات غندرسوهم مع هاد برانسيپ دانسيرتيتود دو هيزنبرغ. دونك البرانسيپ والعلاقه ديالو اللي هي دلتا بي فوا دلتا اكس اكبر من او يساوي اش، واحد اش اللي هي غتجيكم غريبه عندها واحد سلاش هنايا. دونك سور دو. دونك اما كيكتبوها على هذا الشكل او لا. دونك اول حاجه بعدا هاد بي كما كنعرفوا انها كتساوي ام فوا في ولي فيتيس. داكوغ. لا ماس كما كنعرفوا انها راه كونستون. دونك غادي نخرجوها هنايا ام دلتا في دلتا اكس اكبر من او يساوي اش، عندي هكا كتكون واحد الشريطه هكايا سور دو. داكوغ. دونك هاد اش اللي هي هاد اش افيك هاد اش راه هي كتساوي اش سور دو بي. داكوغ.
دونك هذه اش اللي عندها سلاش الفوق. دونك اما هاد اش راه كنعرفوها لا كونستانت دو بلانك اللي كتساوي 6.63 اولا 62 في 10 اس ناقص 34. داكوغ. هذه الوحده ديالها بالجول فوا سكوند بطبيعه الحال. دونك هادشي شفناه سابقا. دونك هي هذه ما مضطرينش انكم تحفظوها. اللي مهم هو انكم تخرجوا بالنتائج. ما بغيتش نطول لا فيديو اكثر من القياس باش داكشي اللي مهم غادي نطرقوا ليه في لابارتي الجايه في الفيديو الماجي مزيان. وداكشي اللي كيهمكم في التمارين بطبيعه الحال وفي حتى لي زيكزامان بطبيعه الحال. Donc si on ne peut pas connaître avec précision à la fois position et la vitesse de l'électron, on ne peut pas prévoir sa trajectoire. شنو قال لنا هنا؟ اننا ما يمكنش نحددوا داك الالكترون بالضبط الوضعيه ديالو لا بوزيسيون اي لا فيتيس. ما يمكنش نحددوا بدقه الوضعيه ديالو لا بوزيسيون اي لا فيتيس ديالو او السرعه ديالو. on ne peut pas prévoir sa trajectoire. ما يمكنش نتنبؤوا بداك المسار فين غيتوجه داك الالكترون. ما يمكنش، مستحيل اننا نتنبؤوا، ولكن يمكن لنا ان نديروا واحد الاحتماليه فين غيكون وان بلاصه غيكون. ولكن باش تقولي لنا ان هذا السيد راه مثلا هذا السيد راه غيجيب 20، راه ماشي بالضبط غيجيب 20، يقدر يفوت، يقدر يكون نقص 20 او لا فايت 20، يعني plus ou moins 1. Donc هنا c'est-à-dire impossible de localiser dans l'espace. Ce conduit à abandonner la notion classique de trajectoire à faveur d'une notion de probabilité de présence de l'électron dans une région de l'espace. Donc هنا غادي نزولو وغادي نحيدو ديك لي نوسيون كلاسيك، كاع دوك لي موديل كلاسيك اللي هما كلاسيكيين وقدام ودوك لي برانسيب القدام اسيدي غادي نحيدوهم بالك عليا، وغادي نجيب واحد لي نوسيون اللي هما دو بروبابيليتي، الاحتمالات لتحديد هاد الالكترون فين غيكون واش من مجال غيكون. دونك الاحتماليات غادي تكون مع الهيزنبرج. دونك هاد البرانسيب دو هيزنبرج غادي يخدم لينا الموديل الكوانتيك اللي غادي ندرسوه وغادي ندخلوا ليه في الحصه الجايه في الفيديو الماجي. دونك هادو هما لي نوسيون وهادو هما النتائج اللي خاصكم تخرجوا بهم معايا في هذا الفيديو. خاصكم تخرجوا ليا بهاد النتائج، يعني هاد النتائج ما كيهمناش هاد العلاقه من جات وكذا وكذا، ما كتهمناش وما غاديش تحط نهائيا. دونك اللي غادي تخرجوا معايا هو حنا كنهضروا على واحد ليستوار اللي فيها بزاف ديال العلماء، كل عالم كيجيب حاجه والاخر كيجيب احسن منه وكيتطور هكا حتى وصلنا البرانسيب دو هيزنبرج اللي غادي يتلا لينا فاش في موديل دو كوانتيك اللي غادي نخدموا فيه الحصه الجايه. دونك هاد النتائج هما اللي خاصكم يكونوا في بالكم، اللي خاصكم تدوهم في عقلتكم في هاد لا فيديو. دونك وصلنا لنهايه الفيديو، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.